شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ اليوم جبت لكم هذا بلاي 4 يجي يطبب القرص يطلع من واحدة. شوف شباب، شوف شنو مشكلته هسه وارجع لكم شباب. اريد منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ودعمون شباب يوصلكم كل شي جديد. شوفوا شباب، هسه فسخنا الجهاز باو، فسخناه طلعنا هذا الدرايف، راح نفسخه هسه وننظفه ونرجع لكم. اريد منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، دعمون شباب يوصلكم كل شي جديد. الدعم والاشتراك يسوي لي حافز اكثر على مود انشر مقاطع اكثر واحلى. شباب الدعم والاشتراك بالقناة تفعيل الجرس. شباب هذا بلاي ستيشن 4 بات من نوع فات من هذا الكبير. اريد منكم الدعم والاشتراك. في مشكلة بالدرايف يطبب القرص ويطلعها. شوفوا شباب هسه فسخنا الدرايف اهو، طلعنا غراضه كلهم ذني، راح نرجع ننظفهم ونرجع لكم كلهم شباب ونفحص وياكم. اريد منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، دعموني شباب يوصلكم كل جديد. هذا جهاز من نوع فات بلاي ستيشن 4 فات يطبب القرص ويطلع بسرعة. هسه ننظفه وياكم ونرجع لكم شباب. هسه كملنا الدرايف، نظفناه وشغلناه. شوفوا رجعنا شديناه من جديد، شوفوا نظيفه هاد، رتبنا التنظيف. هسه راح ارجع اشده لكم وارجع افحصلكم ان شاء الله. وارجو منكم الدعم والاشتراك في القناة تفعيل الجرس شباب، ادعمونا على مود يوصلكم كل شي جديد. شباب الدعم منكم يسوي له واهس بالفيديوهات. الدعم والاشتراك في القناة. هذا شوف هسه راح اشده شباب. شباب صار كملنا الجهاز، راح نفحص قدامكم. شوفوا شباب ما قدامكم مع شباب. هسه راح نشتغل القرص بعد ما يطلع. شباب اريد منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ادعموني شباب على مود يوصلكم كل شي جديد. اريد منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس شباب. كل ما هذا صلحنا الجهاز. شوفوا